language. You know Quran? Oh, yeah, I understand. Yes. This language for all. All understand. Oh. So you learn Quran language. يعني مساء الخير. مساء الخير. Yes. In Syrians we say مساء الخير. You understand? I understand, I understand. Yes. You will learn Quran language. It's good for all Arab. Ah. Yes. Ah, this one. Ah, good, good, good. I understand. And in Korean, you have very accent or one accent? In Korean is two. حطونا قفزة 25. Four. Four. Four difference in Korea. Yeah. Very different or same? Very different, I think. Okay. But you understand all. Not at all. It's so hard. It's, yeah, it's some difference, but I think, you know Jeju Island? Jeju? I listened before, yes. Yeah, Jeju Island is so difficult. Yeah, so I don't understand what they said. Oh my God. Oh, too much language. That's too much language. Ah, we lose again. Okay. Okay, Hon, my friend. See you tomorrow, إن شاء الله. My friend, bye bye. Bye bye, bye bye. حسيني، حسي بكلامي واسمعيني. شيروا ال live يا جماعة. أنا كل كلمة مني ليكي توصف معاني حبنا. ارتاح هيك وانا ماسك ايديكي. طب وين؟ What's wrong? مسلك يا مسلك، مسلك عيفن على الجولات يا مسلك، عم نخسر. تعال ناخدنا كم حد عشوائي. حسيني، حسي بكلامي اسمعيني. لولو سكرت، لولو، لولو سكرت. لا والله سفيت حرس مباراة. طلبوا لي لولو، طلبوا لي لولو، عرفتوا لولو اللبنانية؟ طلبوها، طلبوها. يو ارحبوا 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 مسلك يا الحب. شكرا شكرا. برتاح جنبك وانا ماسك ايديك وعين عليك وعالطريق. احساس مش هلاقي، استنى الصيف ويجي واحب فيكي واغني ليكي واكون سعيد. حبي ليك. حسيني، حسي بكلامي واسمعيني، انا كل كلمة مني ليكي. توصف معاني حبنا. وآه يا حلو. شو عامل فيه حتى الغلط عم شو كتب لكم لولو؟ شو كتبت؟ عم بنغرم بعيونك والله بيقتلوا، ما غبت عني بشتاق. مش فاتحة، لا فاتحة. يا غايب غايب انا قلبي دايب، عم فكر فيك وخايف تبعد اكتر وتسيب. اخر همي لما انت بتغمر. في اخبار عن امك؟ How much time in Dubai? How much time? شكرا شكرا يا الله. الساعة 10. It's time much o'clock. 10 o'clock. يا قمر حتى ارتاح حتى يكون عندك خبر، حالف انا ما بدي من بعدك بشر، شكله انا معلق غير. اسمي ملك. طب ليش مسمي مسلك؟ دايم ملك مشتركة بالنجمة، صارت هي ولبنى ولا؟ اه والله مشتركة. سعد دينك. ملك منين؟ بدك عمري كله قبلان، ويا غايب غايب انا قلبي دايب، عم فكر فيك وخايف تبعد. ها يا ضعيفة التطبيق، يا ضعيفة التيك توك. مكعب اليوم واصلة معي لهون. شلون okay، مكعبة أنا يعني؟ مش مين مكعبة خيي؟ مكعبة مكعبة. مكئبة يعني كئيبة. إيه الحمد لله. يي ولا ما انا روح قلبي انك تكوني كئيبة وحزينة وزعلانة. سبق وقلت لك دموع انثى مشروبي المفضل. يا عم القرف. ليش كئيبة؟ انحكمت، حارجع انحكم هلا. شو انحكمتي؟ شو حكموكي؟ ايش؟ اكلتي شامبو؟ مع ملح. اكلتيهم؟ اكلتهم. ويع، عم تقرفي على دموع انثى. ليكي شوفي انت شو حبتاكلي. وليش بتنفذي هيك احكام؟ وليه؟ وليه ما بلعب هيك احكام؟ اعطيني احكام سهله. طب شو بعمل انا؟ خلص اعطاني احكام، قال لي حط صورته profile، لا فشل. دي شو جاب score عليك 500,000؟ لا جاب score حلو. كبسة على الشاشة يا جماعة، 5 كبسات على وجهي. كبسة يا جماعة، كبسة. أنا يكون حظنا حلو هلا ما بتعرفوا، هوب توب توب بفوت حدا مشكلة حظه ما حدا سجل دخول، الله يلعن ما حدا سجل دخول، بس هلا إن شاء الله. طيب ليش صوتي عم تكرر عندك؟ لا أنا عم بسمعه ونحن عم نسمعه. ليه؟ كل mute. ألو. شيء. ألو، بطل يتكرر. ايده mute. okay هلا رؤية. بطل وهلا. يتكرر. ها كرر كرر، عم تكرر. يي مش من عندي، من عندك. لا حركي التليفون على غير مكان. ألو، يعني تم شوي صغيرة، مو مثل الأولي. ليه هيك؟ ألو، على فكرة راح. okay خلص، وهلا زبط؟ ألو رجع، ما هو من ال stand اللي عندك. قاعد على الهوا التليفون، روق. شلون؟ وهلا؟ ايش اينشتاين؟ ها خلاص عيفيه عادي عادي، مو كتير قوي. ملك يا ملك شكرا. يا جماعة هاي لنحكمة 3000، بدنا 3000 لنحكمة، على ال double، على ال triple، على ال box، على اي شيء. وجنب الشامبو والملح جاهزين. جماعة 4 ورود يا عمري، شيرونا هال live، ان شاء الله يجي حدا هيك على حظنا يكون حلو. لك مالدوفا خسرت 11-0، 11-1. يا الله ما ضل حدا، ما ضل حدا الا عم بخبرني انتوا ليه عم تتابعوا مالدوفا؟ ما لك لا، نحن عم نتابع تصفيات كاس العالم، نحن بنحب الكرة يا اخي. وهالاند دخل عليكم 5 جوال ورا بعض، يخرب بيتكم شو هالمنتخب. خي نحن football شوي هيك يعني مؤثرين. لبنى ما فتحت ال triple لبنى. شكرا كثير. 11، اي والله اي والله كان 11 جول يحرق ديمهم. 11 جول، 5 من هالاند لوحده وأربعة من واحد تاني. لك منتخب ايش؟ منتخب عادي يعني. تخيل الارجنتين عم تلعب مع مولدوفا. 100 بدل 11، 111. عادي عادي يا جماعة، الحياة حلوة. عادي لبنى عادي. يلا فتح ال triple يا جماعة، 5 كبسات على وجهي. شو رأيك؟ هات نشوف. wow الصورة كثير حلوة عن جد، كفو حبيت الصورة. حطيت صورتك. حبيت. حلو، هي هيك ضمننا ضمننا بالامانات الحكم. اللهم يا ربي. ايوه خلص ايوه خلص. سارة. Wow wow wow. ايوه لبنى، ايوه ملك عاش. نور غني تركي. لحظة لحظة، هلا بخليكم نور تغني تركي عراقي. لحظة. بدكم نغني؟ عراقي. نغني لكم يا ابشر. لا اذا هيك خلص بضلنا نعطيها الحكم يا جماعة من غيره. 3400. شكرا جاد، عن جد يعني بتشكرك. انا اذا بتحب فيك تطرق score اذا بتحب يعني جاد. يعني انا اصلا ما بيهمني، ما بدي اشوف قد ايه ال score، انا بيهمني انك تطرق score. يعني جاي عم تخبرني قد ايه score، يعني ما فهمت جاد. خلص جاد ما تحكي معي. اليوم كم جولة ربحتي؟ ما بعرف، 4 بس بلا حكم. ايش ربحتي تكبيس؟ لا مش هيك، بس انه كان بلا حكم، انه من هيك بس. لا ما اخذت على راسه لموسى قد ايه، 4 جولات اخذت وبعدين رجع هو ترقني. Okay كبسوا على الشاشة يا جماعة نوصل 4000 يلا. هاي شو هاي؟ كوسة. ملك يا ملك يا لبنى علمي ملك وين عند انا مثلا وقت تحطوا كذا وهيك، عرفتي؟ لانه حرام عم تحطهم برات ال double وال triple. طلعنا 4000، حلو. يلا. بس اجي على لبنان بتصير تفهم هالكلمة. بالدولة ما بطفي كهرباء، بطفي ring light بس. يلا احكي. الحكم الأول. شو هو؟ تقطع السلسلة. حلو. الحكم الثاني تقطع البندانة. الحكم الثاني تقطع تيشيرت لونه أسود. شو هيك اقطعك انت كمان فرد مرة؟ أحكام، اختاري اربحي واختاري. انا لك حقطعك بالنص هلا، شوف كلهم قطع ما في قطع. طيب السلسلة بتقصيها. Why you have because I'm house. مو كله قطع صح؟ مو كله قطع. ايه. طيب السلسلة تنزعيها، الباندانا تقصيها، والتيشيرت تقطعيه. مو كله قطع، في قص وفي تنزيع. لا عم اقول لك السلسلة تنزعيها والباندانا تقصيها والتيشيرت تقطعيه. تنزعيها، تنزعيها بالخليج يعني تشيليها. ما بصير هيك يعني، تلاتنا ما خليجيين. يا جماعة انتوا شو حكيت؟ هو قال تلاتنا ما خليجيين، يعني اكيد قصدي انه تقطعية يعني تلاتنا ما خليجيين. لا انت ملدوفية خسرانة 11، اسكتي. لا لا انا اماراتية. الحكم الاول. ما في نزعته انت، شو هو قال نزعيه؟ خلص خلص انا حركات صح. حركات ولاد صغار، ها حتصغر بعين الناس. انا عادي. حركات ولاد صغار يعني. يلا الحكم الاول. صحيح ورجيني. M M O N 7. اي والله هلا محطوط. عاش. بعده والله بعده. عاش كفو. يلا الحكم الاول. جد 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 الحكم الاول. توصلي حواجبك ببعض. يلا ثاني حكم. ثاني حكم تعملي لنا 6 حركات اجنبية. اذا اعطيتك تعملي لنا 6 حركات اجنبية. 6 حركات اجنبية؟ ايه اعطيكي مثال، بس اعطيتك مثال ما بتحسي تعملي الحركة اللي اعطيك اياها. okay. ها الحكم الثالث، تشربي كاسة تشربي كاسة مي مع معلقة ملح. خلص عملك 6 حركات. لازم يا ويلي تكوني مش كثير creative. cringe اللي بعرفهم. ايه ما هو مشان هيك عم بعطيك الحكم. يلا يا جماعة في كم حركة بعرفهم من Fortnite. يلا ايه في كم حركة بعرفهم من تيك توك قدام كتير. okay يلا حركات أجنبية. يلا هاي okay. حركة يا ويلي هادي welcome. المهم كلنا نكبس. okay أول حركة اللي هي حلو حلو. هاي واحدة. تاني حركة. الصراحة بجيبها صح. هاي 2. هاي 2. 3. ايه يا بيبي هاي رو رو. هاي تبعت Fortnite. 3. رو مش كان في بعد جماعة ذكروني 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 في هيدي اللي كيف هيك ساويها صح. ما مذكرتها. خلص عرفتوها انتو. عرفناها بس نحن بدنا نشوف حركات أجنبية، بدنا نعرفهم نحن. 2 3 4 خلصت. حلو كملت 2. 4 بعد الخمسة. يلا يا ذكروني شو في بعد حركات أجنبية. شو كان في بعد قصص ذكروني. ترندات تيك توك. هيدي اللي بتطلع طالع ترند كمان، هيدي اللي تتسويها صح. بلا زبطت هيك. خلاص يلا تمل لك وحده. تمل لك وحده يلا. بعد في وحده. هيك حطي ايدك يمين وشمال هيك wow wow تفسير تفسير ببكي. فكروا ايه هلا ترند ترند لهيك من هيك لهيك. لا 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 هذيك ترند، بدنا حركات أجنبية. هاي حركة هاي حركة. لا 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 هذه كثير cringe. يلا يلا سويها. كانت هذه كثير قرف. يلا سويها. والله عليكم انا مخزني هو حكم. ايه يلا سويها فوقتيني. هلا بتقول كاملة كاملة بدنا نشوفها كاملة. باصي بدنا نشوفها كاملة. خلص هلا عني جماعة طلعنا cringe. جماعة triple نجيب 3000. استغلوا ال triple اخر 5 ثواني منه. هي هيدي بتاع مدري شو هن هول السمباي تبعهم شو بعرفني خيي خلص اكتئبت. شيو ولسه عم تلعبي، عم تلبسي بندانات، عم تقلديني ب 2019. لا لقيتها عندي حطيتها شكلها cute. لا انت تبعولك كانوا غير بينربطوا. موجودين بعده. ايه. اول حكم جربتيه، اول حكم يرجع يحط وحده على راسه. إيه، ما في عندي شعر. مع الباسكت تشوف كيف تطلع، بيطلع مثل البيضة. لا تخليني لا تخليني احكمك بالشامبو والملح. تخيلوا شكله، لا عن جد تخيلوا شكله. لازم نحكمه، لازم نجيب score يا حلوين، لازم we have to. يعني ليه ليه بدك تطفرنا؟ حطوا لنا قفاز اخر 25 ثانية. شفتوا شفتوا عم بخطط، بده قفاز وبده بده وخمس كبسات على وجهي كل الموجودين. كبسوا لكم كبسوا. انا احط إيه انت لبنى. لولو شوفين عم تعيطوا. حطوا لنا خلص بكره قفاز. بنزل لكم هذاك الفيديو، بكره بصور لكم اياه، بحس بكره بجيب كل الاغراض وبكفي لكم اياه وبصور لكم. فيديو شو؟ انا بدي كفي مدرسة قررت، so يا صف. انا لازم اكون جامعة، انا لازم اكون جامعة، بس لاني ما بعرف عربي حطوني مع اختي، يعني اصغر، انا اكبر وحدة بالصف، اكبر منهم شي 3 سنين 4 سنين. اوف. عم اعيش معاناة. بالعكس انت فجبت سابقة زمانك بالعكس. بالعكس كثير بحب كون جامعة، لازم كون جامعة انا، بس مجبورة. جماعة قفاز قفاز. نزل ساعدوا ما لبنى. نزل مطفر مطفر نزل ما نزل. قلت لك مطفر، انا قلت انك انت مطفر، بعرف انا بعرف خيي. كم عمرك ليش؟ هلا بعد شهر، ايوه بعد شهر عيد ميلادي. كم؟ بصير 19. لساتها صغيرة يا جماعة. مش كتير يعني. بوبو من تصرفاتك بوبو. بعدين انت بمدرسة مالك بجامعة، لازم تكوني بجامعة، هي اكبر دليل انك لساتك صغيرة. انا سكت عليها. تحكي معي ابدا يا جماعة. Happy birthday, thank you. بعد في شهر يا عمري، مش هلا حبيبي. شو انت 33؟ اه. لا لا. ايه؟ اه ايه. كيف؟ كيف؟ كانوا حطوا في المرة 60. كيف 33 انت؟ كيف يعني؟ امي ولدتني ب 93، شو اسوي؟ لا روق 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 روق. كيف 32. لا لحظة. 32. بالعشرينات هو. بعشرينات ايش؟ شو شايفتيني مواليد ال 2000 جيل جديد؟ 93. شو خص 2000 بالموضوع؟ 93. مالك شايف الشيب؟ لا شايفة خط الاستواء للصراحة يعني. لا نحن شيبنا، شوفي مثلا شعري اسود بس شيبنا على شقار. مالك مصدق جماعة عمره 5 26 عمره هو، هيك شيء ما بيطلع. مالك مصدق انه هيك ولا بيطلع. 32؟ انا شفت قالوا 33. لا عم تكذب. لا لا 32 مو 33، قلت لك 93. شفت كيف؟ حسبيها حسبيها 93، قلت لك 93 من الاول. 93 25. شلون؟ لا 5 6 7. ايه قلت لك من الاول ما ردت علي. هيك انصدمت صدمة حياتها، بس انه احنا هيك جيناتنا baby face. Calculation روق شوي. 2005 ونحن هلا 25 صح؟ اذا إيه. كان مواليد 2000. Okay. ايه 30 جاد. ليش كل واحد بقول له عمري 30 ما بيصدقني؟ وبعدين مع القصة انا تعبت والله تعبت. حسي حسي نور مرة عمري الثلاثينات. ليش ليش لا؟ يا ليش يا ليش؟ يعني مثلا انت عمرك ثلاثينات بتصيري بتعرفي؟ لا ختيار يعني خلص. Expire. بالعكس انت. على فكرة نحن بالجنة بكون عمرنا 33، انا هسه بدي سنة لحتى اكون بعز شبابي. عشان هيك شيب. اه حسيني. يلا روحي روحي لا تفرجيني وجهك لاسبوعين ثلاث لشهر لسنين. بس يصير معك مستوى وقتها بتبعت لي، بس يصير معك مستوى. روحي لا تفرجيني وجهك لسنين يلا. يلا يا مطفر. بس يصير عمرك 25 حكيني. انت بس يصير عمرك 20 حكينا. كيف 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 شو؟ كيف؟ انت ما كيف بعرف، اي خلص، حاجة في اي حتة كيف؟ خلص ما تحكي معي، ما تحكي معي، ما تحكي معي. Bye. طب تعي تعي عمري 25 لا تصدقي. 25؟ اه عمري 25 طبعا، ايش جد 32؟ لا حلو 32. لا عن جد خير نور 32 يعني. بس حلو يعني يكون هيك حققت هي متزوج. ما هو okay حلو بس مش هلا يعني، انت ما خيي. خيي خلص تمام فهمتك خيي. شو بيك؟ شو بايك؟ شو بيك؟ شبايك انا بقول، انا بعلبكي. شباك؟ شو شباك هو لانه؟ انا شباك بقول، مالك مصلحة. خصك فيني؟ احسن ولا الملدوفية؟ بتدخلك بس البلدان كثير اكثر. صغيرة كنت يعني، كان عمري شي 4 سنين 6 سنين. طب والملدوفية كم دولة بتدخلك؟ كل نص اوروبا. Wow. بطلع على المانيا، بطلع على المانيا بهويتي بلا باسبور، بس بهويتي. طب انا اذا بدي اخذ ملدوفية شو اسوي؟ يعني اخذ جواز الملدوفي شو اسوي؟ اول شيء بدك تعيش بمولدوفا شي 5 سنين، تتعلم اللغة، ومثل اوروبا، مثل كانه مثل اي باسبور يعني لازم أوروبي. اتزوج ملدوفية بشعة؟ شيل عنا يا شيخة. لا، في مولدوفيين حلوين. يعني في غيرك؟ بتعرف مولدوفا نسبة البنات أكثر من الرجال، هونيك ما في رجال، كثير قليل. انا ما فهمني في ما في، المهم احسن من يعني غير شكلك صح؟ كأبنا يا جماعة، كأبني، صار معي trust issues أنا خلص. بطل ما تحكي معي خيي، أنت ما تحكي معي، ما تتعاطى معي. طيب انت امك الملدوفية صح؟ ولا ابوكي؟ ما خصك. جد جد امك ولا ابوكي؟ ماما. امك. ماما. ما حرام لو تكون جينات ابوها كانت تطلع مزة. امي. لا لا بمزح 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 بمزح، اسكتي بالعكس حلوة حلوة. والله لا تقبرك امي. والله حلوة، والله حلوة مالدوفا. مالدوفا. عربي ماما، إيه والله لا تشقفط بهال accent تبعه. يعني ابوك ما تعلم ملدوفي، هي اللي تعلمت. عشان تعرفوا العرب. بيي بيحكي الماني. طب ابوك عنده جواز ملدوفي؟ لا. كذابة. كيف اخذتي انت اذا ما عنده؟ كذابة. يي شو بك انت باخذها على امي، فيني اخذها على جدتي كمان. لا لا لازم ابوك. عم بيعلمني، عم بيعلمني هونيك في عنا حقوق الامرأة قبل الرجال، انت هونيك ولا شيء. انا فيني اشتكي عليك بثانية. حقيقة اوروبا هونيك. عشواربك. عم تدافع بالعكس، نحن قوانين العرب احسن من مليون اوروبا. يلا اعترضي. لا ما حكيت شيء انا ولا. ايه واضح من نظراتك. يا جماعة نحن مسالمين يا جماعة، ما حكينا شيء. Hi sister، انت مرقم مرقم. طب شو؟ طب sister اكبر ولا اصغر؟ كل انا اكبر وحدة بالعائلة. Sister شكلها ما بتحب تطلع على الكاميرا صح؟ لا قليل. ال sister شكلها طالعة على ابوها ف ايه والله كثير copy paste بز على بيي. بز على بيي يا غبية. علمك لهجة لبنانية حبيبي نحن. بز على بيك. طب شو بقولها بالمالديف اذا واحد بيشبه كثير الثاني؟ شو؟ فيها جد شو بدي اقول لك؟ شو بقول لك؟ امثلة والله امثلة يعني. يلا روح اتكل على الله. يلا روحي bye. انا؟ خلينا نوتيلا شيء هيك شيء طيب. Okay. كيف خبز ياكل نوتيلا؟ عن جد انه انت اكلت امبارحه شو اسمه جبت شاورما. بالله عليك؟ ونزلت فيديو كمان. خبز لبناني ولا صاج؟ بالمرقوق. بالمرقوق كان. شو هذا بالمرقوق؟ خبز مرقوق. مهم دجاج ولا لحمة؟ دجاج. الشاورما سورية ولا لبنانية؟ شو الفرق؟ في فرق طبعا. ما بعرف. اكيد سورية. كان خبز مرقوق بيجوا مقطعين هيك مع توم. وما طلع لك كروش؟ كان كثير طيبة. Oh my God. يا جماعة نرجع نطلب يا جماعة. هي بحياتها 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 ما بتاكل شاورما لو ما شايفتني انا عم باكل شاورما، بتغار هالبنت مني خيرات الله. مش حنرد عليك. لانه ما عندك رد، ضعيفة الشخصية. يا الله دخيل. طب ايش؟ طب رد علي، طب طالما انا عم بحكي رد علي. اصلا طلبت كمان معه boneless، okay؟ so مش oh بس my God. شاورما جرحت يعني. قلبي. Oh my god، ردك اقوى رد في العالم. ايه. جرحت بس انت الشاورما بتاكل انت يا اخوي. شاورما يعني، بس فهمت. طب اليوم شو اكلتي؟ اليوم اه. كلت مناقيش. كيف عرفتي؟ مناقيش. منيني. من مناقيش، مناقيش جبنه، جبنه كمان زعتر كده. انتوا عندكم ولحمه بعجين. عندكم مناقيش صفيحة ولا هيك بتطبق مثل فطيرة؟ في عنا فيها، في عنا بتطبق، انا بحبها بتطبق. بدي ارجع اكل، انا جوعت خي، ما تحكي، ما تجيب سيره الاكل معي انا. طب شو اشهر طبق عندكم بالمالدوفا؟ لا شو كان اسمه؟ عارف welcome. Okay، عنا plăcintă. ها شو؟ يا plăcintă هاي مثل المناقيش بس مولدوفية. شو الفرق عن عن اللبنانية؟ بتفرق كثير. عم اقول لك كيف عنا نحن العرب مناقيش، هن عندهم plăcintă. وفي عنا mămăligă، răcitor. لا، احكي لنا الاكل، الطبخ المشهورة، مو الفطاير. انا من حالي صراحة ما بحب اكلاتهم، بياكلوا الاكل مسقع، انا ما بقبل. عندهم لحم خنزير؟ ايه. اوروبا. اوروبا، شو عم تحكي؟ كل اكلاتهم لحم خنزير. يا الله شو كنت اتعذب هونيك، يا الله يا الله. لاقي يا جماعه دجاجه، بدكم تبرموا نص مولدوفا لحتى اشتري دجاجه، ما في، كلها منه حلال، كثير صعب. حتى المطاعم بتخوف. كنت اقضيه عند ماكدو اكثر شيء لانه هو حلال، وبرجر كينج ما عنا، عنا واحد KFC بكل مولدوفا. اوف، معناتها صغيرة مولدوفا. كثير صغيرة. هلا صارت أوروبية، هي كانت سوفيات هيك بين مع روسيا. Yeah. صارت هاي جماعة نطلع مولدوفا، بدكم؟ نطلع مولدوفا، افتح هونيك business عربي. والله. بلالو، اسمعي، شو صار لك ما رحت على مولدوفا؟ قد ايه بلبنان؟ شي 3 سنين، سنتين الي هون، so اخر مرة من شي سنتين. ليش ما بدك تروحي ابدا؟ لا هلا انا حاليا مستقرة هون. ممكن ارجع الامارات، ما بتعرف، ممكن طب الامارات. لا، روح على مولدوفا بالله عليك. ما خصك انت، ما سألتك اصلا، okay؟ معلش، روح على مولدوفا، لا ترجع على الامارات بالله عليك. ما خصك اصلا، الامارات بلدي قبل بلدك. شلون انا يعني؟ ولداني هونيك. عمرك ما 15 خصك. سنة. برجع على محل. شو خصك؟ طب وين ولدتي؟ قد ايه لك عايش بالامارات؟ صار لي 5 سنين. 5 سنين؟ انا لي 11 سنة. انا ولداني هونيك. ولداني هونيك وراحت على المولدوفا وساكنة بلبنان. خد لك. والساعة عمرها كام؟ يا 16 سنة. بنشوف ال next destination لوين، ما بعرف، ابصر فجأة بصير بالصين، ما بتعرفوا. حسب شغل ابوكي، صح؟ ايه، كثير بحب السفر انا. يا عمري انتو. كنت يا جماعة بالامارات عايشة بالشارقة. على راسي ايه ملكة. بالشارقة. يا ويش اشتقت للشارقة، الشارقة حلوة. وكنت دايما ضلي بصحارى مول. اشتقت لصحارى مول. حلوة الشارقة، أنا بحبها. كثير حلوة. دبي حلوة. أنا في راس الخيمة دبي. حلوة. أنا في دبي. دبي دار الحي. يا جماعة بدي اخذ جولة وحدة ولا حطوا لنا قفاز يا جماعة وجيبوا لنا 3000 سكورنا لحتى نحكي معه أول ما ننزل. بعد بتعرفوا انه حوت بياخذ الجولة؟ هذا والله لو جربوا. حوت بياخذ الجولة، جربوا. حوت حوت. قفاز يا جماعة، حطوا لنا قفاز. Okay انا بعطيك. طب يلا زتي حوت. علي يا علي welcome. ما حد شال قفاز. يا هلا والله. Thank you علي. يا علي يا عمري، يا ما حتلحق والله، ما حتلحق يا عمري. بدنا ما 3000 حتلحق ولو. يلعن. ما لحقت، ما لحقنا يلعن. طلعوا برا، طلعوا برا. علي thank you، حرام. متاخر. انت على فكره بلا مستوى، okay؟ انت بلا مستوى، انت واحد مطفر. بس على الاقل عندي محتوى، انت لا مستوى ولا محتوى. لا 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 لا، عندي محتوى، sorry منك. شو محتوى؟ شو بيكم يا عمي؟ تعالوا اليوم نتمشى في شارع الحمراء. انا نص الاولاد بيعرفوني، انا مبسوطه بمحتواي. ايش معنى نص الاولاد؟ ليش ما نص اولاد؟ لا لا، انا اولادي بحب، انا محتواي ولادي اكثر. يخرب بيتك سبيس تون، نفسي انت كنتي تم. ليك خليك بحالك. جماعة فين حكموا جولة؟ جولة وحدة رح حكموا، خلينا نحكموا نفس الحكم اللي اعطاني اياه ونتكل على الله. اذا تفتحي جولة هالمرة رح تخسري، فلهيك روحي احسن لك. تعال خلص ماشي جماعة، انا بتكل عليكم يا جماعة، انا بتكل عليكم. هذا عدد ثلاثة خمس كبسات، واحد اثنين ثلاثة. يا جماعة خذوا لي جولة وحدة بس، بس جولة وحدة وخلص، جولة وحدة نفذ لي نفس الحكم. زيدوا تكبيس، زيدوا تكبيس، زيدوا تكبيس، زيدوا تكبيس. شو اعطيتك انا بوقتها؟ روقوا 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 يا اخي، ياه لك من هون مش عارف وسطهم. جماعة روقوا. لا ما تخسروني. وعلى ال triple مش هلا انتوا هيدا شو بدكم فيه هون؟ خليكم relax guys. اذا قادرين يسكروا اي شيء من الهدف اللي حاطينه سكروا، لانه بدي اسكر ال gift gallery تبعي، بعد ناقصني gift gallery، gift gallery يا جماعة، معرض الهدايا بدنا نسكره. معرض الهدايا. Gift gallery قال. ولا بوزة ولا. يا جماعة معرض الهدايا بدنا نسكره. هلا روح، هلا ما في double، هلا خليكم قاعدين relax، ما تزتوا شيء، ما تزتوا شيء، ما تطلعوا على ال score. عاش النوشة. يا عمي ما تزت شيء يا علي حبيبي، اسمع يا الله، ما تزتوا شيء هلا، روقوا روقوا ليش ال double؟ بالك يا بالك بالك، استني ال double او ال triple. يا عمي روق يا علي، يا علي خد نفس، اتركوا اتركوا، هو خليه يلعب كيف ما بده، نحن بنلعب على ذوقنا. كم طولها؟ طولها 153. جماعة هي ها اجى double، روق ما تزتوا شيء، ما تزتوا شيء، ما تزتوا شيء، روق هيدا double، خليكم relax. على اساس عم تستنى ال triple طلع لها double ثاني. قد ايه طالبين هلا؟ نطلع نشوف، الله يستر. قد ايه طالبين؟ بطل بده يفتح خيي، قد ايه طالبين؟ خلصوني. Okay guys، 4 ورود، كل واحد يزت وردة، أول ما يفتح بتزتوا كفيت. Okay يلا 4 ورود بعد. Okay ورد ورد ورد. Okay كفو كفو جماعة، كفاز كفاز. جماعة بدنا 3000 لحتى خلاص. اسكتي انطمي يخرب بيتك، صرعتي راسي. ما بتسكتي، ما بتبلعي ريقك، ما بترمشي عيونك. يا جماعة double لازم نوصل 3000 بعد إذنكم. إذا عندكم حدا قفاز يرميه حين الحين. Double double double. Okay شو هيدا خيي 4000 يا زلمة، وحد الله. عبودة يا عبودة، اكتبوا يا جماعة، راح يا جماعة عم يطلع ال score، عم نساعد يا جماعة، قفاز و يا علي double. يا علي guys. ساعدوا عبودة يا جماعة، راح يجحفلوا، راح يجحفلوا، ساعدوا عبودة. يخرب بيتها صوتها شد حاد. جماعة ساعدوا عبودة، راح يجحفلوا، استغلوا ال double والقفاز. على ال score، علو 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 علو، حرام. يسعد دينك عبود هنوشة. عاش. بدنا شي 1000، بدنا 1000 نقطة، بدنا 1000. ما نخسر هاي يا جماعة، انتبهوا. ارتاح وياك وانا ماسك يا جماعة ايديك الخطة الثانية هلا آخر الثواني. Okay. يخرب بيتك شد صوتها حد، صوتها حاد. بتعرفوا الفيديوهات اللي بتحطوا شريمونه وكاسة بلور وبتقولوا وبتنفجر هاي الوحيدة اللي بتصير معها. اي والله هاي الوحيدة اللي بتصير معها، بتكسر الكاسة من اول. يخرب بيتك شد صوتك شلتك يا حاد. ابو سعد، شلتك شلتك ليه بس؟ شو صاير؟ علي على راسي عمرك ما حبيت. يي ليش في؟ انتبهوا يا جماعة، الفرق بيناتنا 1000. هنا انت نزل القفاز اخر اخر 25 ثانية. ايش ايش يا ضعيفة؟ ايش ايش؟ قلت لك اذا بدك تدخلي معي جولة بدك تخسري. والله كلها 1000 1000 نقطة ولو والله حرام ضحت علينا. دفل مشمش 1000 نقطة، هي حلم لإلك، انت بتجيبيه على 15 بس. قلت لك اذا بدك تدخلي معنا تخسري، فرجاء لا تدخلي. يا عمي قلتي لا. صوتك ماشي على فكرة. Okay هول كلهم تكون على double، خليك على جنب، sorry يعني خلص. يعني انت شو من دون double؟ سبحان الله، انت طناخه مثلا؟ لحظة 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 لحظة، مريم شو عم تحسي؟ شو بابا مريم؟ شو قالت لك مريم؟ مريم قمتك moderator، sorry منك، خلص انا عمي. انا حطيتك moderator.